السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتكم المفضلة سعدية في المطبخ. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده هقول لكم على موضوع ايه اللي هيحصل يوم 25 فبراير اللي هو بكره ان شاء الله بالنسبه لليوتيوب، عشان كميه اشاعات طلعت وناس قالت احنا مش هنعمل بث تاني، وناس قالت احنا ما ندخلش لايفات ولا نحضر لايفات تاني، وطلعت اشاعات كتيره بسبب الموضوع ده. عايزين نعرف ايه اللي هيحصل يوم 25. كل اللي هيحصل هما اليوتيوب منزل كاتب هو ايه اللي هيحصل يوم 25، مش محتاجين لكل الاشاعات دي. هقول لكم ايه اللي هيحصل بالادله. افتح صفحة اليوتيوب العادية خالص، دوس على الصورة بتاعت القناة وهاتي استوديو اليوتيوب، اي استوديو للتجريب او الكلاسيكي عادي. هنجيب هنا استوديو يوتيوب الاصدار التجريبي. تمام، نستنى لما يحمل معانا. بعد كده هنيجي عند لوحة التحكم، نختار لوحة التحكم. هنلاقي ظهر في الصفحة الاربع دوائر الموف دول. بيقول لك اعتبارا من يوم 25 فبراير سنطرح سياسة جديدة عن الانذارات الثلاثة بتاعت مخالفة المنتدى. ما قالش عن المشتركين، ما قالش عن غلق القنوات ولا الكلام ده كله. هندوس على مزيد من المعلومات. هتفتح معانا الصفحة اللي انتوا شايفينها دي. بيقولك على اساسيات الانذار بسبب مخالفة ارشادات المنتدى. كاتب وفي يوم 19 فبراير اعلنا عن تغيير طريقة اصدار الانذارات. بعد كده كاتب سنبدأ بتطبيق هذه التغييرات ابتداء من 25 فبراير. ايه هي التغييرات اللي عملها على الانذارات دي؟ بقى بشرة للناس اللي عندها انذارات. بيقول لك في حالة الانذارات لو انذار واحد بس ممكن الحظر البث المباشر يتحظر لفترة معينة من الزمن، بس لو عدى 3 شهور وما خدتيش انذار تاني، الانذار بعد 3 شهور هيتشال، سواء حقوق نشر او مخالفة ارشادات المنتدى. لو خدت انذارين في نفس الفترة خلال 3 شهور ممكن هيخلي قناتك ما ينزلش عليها محتوى جديد خالص. لكن لو خدت 3 انذارات في 3 شهور ساعتها القناة هتتقفل للأسف. لازم تاخدوا بالكم من الحتة دي. لو انذار واحد في 3 شهور بعد ما يعدي 3 شهور الانذار كأنه لم يكن وهيروح خالص. اهم حاجة تاخدوا بالكم محدش ياخد 3 انذارات في 3 شهور. هي دي كل الحكايه، وده اللي هيحصل بكره ان شاء الله، ان هم يطبقوا سياسه جديده بالنسبه للانذارات. مفيش اي غلق قنوات باذن الله، مفيش اي غلط على اللايفات ولا الكلام ده كله. تعملوا لايف عادي وتعملوا بس عادي. اتمنى اكون طمنتكم، ويعني زي ما انا كنت خايفه بصراحه واطمنت، والفضل يرجع لقناه طيبه وعمر، هي اللي طمنتني بصراحه. ربنا يطمن قلبها يا رب. شكرا ليها خالص، جزاها الله الف خير. يا ريت كلكم تشتركوا في القناه دي، بصراحه قناه كويسه جدا هتستفادوا منها جدا. انا هسيب اللينك بتاعها في تعليق، هثبته تحت الفيديو ده ان شاء الله. فانا حبيت اطمنكم زي ما انا اطمنت، لان ناس كتيره جدا خايفه من الموضوع ده. وفي اخر كلامي اقول الحمد لله الذي رزقني هذا من غير حول مني ولا قوه. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، والسلام عليكم ورحمه الله.